الناس الكل باهتين علاش لابورتا رئيس نادي برشلونة استدعى رئيس نادي الترجي الرياضي التونسي رئيس الدولة الترجية السيد حمدي المدب. الاعلام الكل ما جابش الاخبار، ما ينجمش يجيب الاخبار. انا عبدكم المتواضع نجمت نجيب الاخبار علاش كان حمدي المدب متواجد مع لابورتا في مقابلة برشلونة ومايوركا، والسبب هو الترجي باش تلعب ماتش ودي ضد فريق برشلونة بدعوة من رئيس نادي برشلونة السيد لابورتا للسيد حمدي المدب بعد انتهاء البطولة الإسبانية لا ليغا، تحضير لكأس العالم للأندية. لابورتا علاش رئيس محبوب؟ على خاطره رئيس منفتح، يحب يتعلم ويتعامل أي رئيس نادي في العالم، وديما يستدعى شخصيات مهمة باش يتعلم منها، لعل أبرزها الرئيس الفرنسي السابق نيكولا ساركوزي في ماتش الإياب في ال Champions League عام 2014. افرحوا يا جمهور الترجي على خاطر الترجي باش تلعب ضد برشلونة، كيف كيف باش تلعب ضد الانتر الإيطالي وبورتو. هذاك هو سبب علاش حمدي المدب استدعاه رئيس نادي برشلونة السيد لابورتا. معلومة لأول مرة أنا نقدمها لكم، وإن شاء الله نكون فرحتكم يا جمهور الترجي. الترجي دولة.